Welcome to 24 Seconds with me, Elie Stefan. أحلى TV character هارفي سبيكتر. موهبتي المخباية النوم. أكثر teammate بيحكي عنها بالفريق جيران. أكثر لعيب NBA بحبه ستيفن كوري، وأحلى فريق سان أنطونيو سبيرز. بحب ألعب ضده أو معه جمهور الحكمة. إذا ما كنت لعيب basket بكون رقاصة. Okay. طلع ال buzzer، bye.